خفايا. التسريبات الصوتية لفلورنتينو بيريز. من المسؤول؟ يعتبر فلورنتينو بيريز العدو الأول للاتحاد الأوروبي لكرة القدم في الفترة الأخيرة، فهو الرجل الذي أخذ على عاتقه مهمة سحب بساط القوة والسطوة من اليويفا لأجل منحها للأندية. منذ فشل مشروع دوري السوبر الأوروبي لم تعد صورة فلورنتينو بيريز الإعلامية كما هي، فالرجل الذي كان يوما ما أحد أقوى الشخصيات في عالم كرة القدم أصبحت سمعته على المحك بعد تسريبات صوتية نشرتها صحيفة الكونفيدنسيال الإسبانية المشهورة بأخبار التسريبات. انتقد بيريز في هذه التسجيلات عددا من أهم الشخصيات في عالم كرة القدم، ومنهم لاعبين وأساطير سابقين في ريال مدريد. فما الذي قاله فيها؟ ومن المسؤول عن نشرها في هذا التوقيت بالذات؟ وصف بيريز لاعبي كرة القدم عموما بأنهم أنانيون ولا يمكن الاعتماد عليهم في أي شيء، كما لم يسلم منه حتى المدربون. ففي أحد التسريبات الصوتية انتقد بيريز مدرب المنتخب الإسباني السابق فيسنتي ديل بوسكي، حيث قال عنه بطريقة ساخرة إنه لا يعلم كيف يدرب ولا يعلم شيئا عن التكتيك، إنه أحمق، لا أحد عرض عليه عملا لأنهم يعلمون أنه ليس مدربا. ديل بوسكي هو أكبر شخص مزيف رأيته في حياتي. فيسنتي ديل بوسكي كان مدربا للريال مدريد بين عامي 99 و2003. ادعى بيريز في تسجيله المسرب أن المدرب الإسباني لم يكن يعرف كيف يتعامل مع النجوم، وأنه ترك اللاعبين يسيطرون على غرفة الملابس، حيث واصل حديثه قائلا: لويس فيغو وصل إلى الفريق وأصبح صديقا مقربا لراؤول. هذا الثنائي ومعهم فرناندو هيرو كانوا يديرون الأمور في غرفة الملابس. ديل بوسكي لا يليق بالريال مدريد. ختم بيريز حديثه المسموم عن ديل بوسكي بسخريته من إمكانية توليه تدريب المنتخب الإسباني، حيث قال: ديل بوسكي سيصبح مدرب المنتخب الإسباني، هذا آخر ما يحتاجونه، إن كنت تعلم ما أعنيه، في إشارة لسوء قدرات المدرب، حيث كانت هذه المحادثة قبل تولي ديل بوسكي مهمة تدريب المنتخب الإسباني. وتحدث فلورنتينو بيريز أيضا بسوء عن جيل النجوم في ريال مدريد المعروف باسم الجالاكتيكوس، حيث قال: لويس فيغو هو من أجج غرفة الملابس، إنه شخص نذل مثله مثل راؤول. البيضتان الفاسدتان في ذلك الفريق كانتا فيغو وراؤول، أفضلهم بلا شك كان زيدان. وصف بيريز كلا من راؤول غونزاليس وإيكر كاسياس أيضا بأنهم أكبر كذبة في تاريخ النادي وأنهما من الأساطير المزيفة. بيريز وصف إيكر كاسياس بأنه لا يستحق أن يرتدي شعار الريال مدريد، وهذا يفسر تماما طريقة تعامل الريال مع اللاعب عندما أجبره على مغادرة النادي. كما تحدث فلورنتينو بيريز عن لاعب ريال مدريد السابق غوتي قائلا أنه أحمق وأسوأ أعدائه هو نفسه ويمتلك وجها سخيفا. وعلى عكس باقي النجوم امتدح بيريز كلا من زيدان ورونالدو نازاريو داليما وديفيد بيكهام. ولم يكتفي فلورنتينو بيريز للجيل السابق، بل انتقد أيضا أفرادا من الجيل الحالي وعلى رأسهم كريستيانو رونالدو، الذي قال عنه إنه شخص مجنون ولديه تضخم شديد في الذات، إنه شخص مريض. كما أن وكيل أعماله جورج مينديس لا يسيطر عليه بشكل جيد، إنه يمثل كل من مورينيو ورونالدو وكلاهما شخص مغرور. بيريز أيضا أشار إلى أن كلاهما شخص مكروه من قبل الجميع بسبب تصرفاتهما المغرورة، إلا أنهما محبوبان في نظر الشركات المعلنة التي يعجبها مثل ذلك السلوك. بيريز تحدث أيضا عن أوزيل قائلا: جاء أوزيل بعمر 21 عاما، إنه تركي من الجيل الثالث، جاء ليكتشف مدريد، هنا لا يوجد أتراك، وقد تخلى عن أصدقائه السابقين وغير طريقة حياته، ووقع في غرام آخرين من ميلان، لديه طائرة خاصة يطير بها إلى ميلان ويعود، وذلك ما أزعج جوزي مورينيو. مورينيو بدوره انتقد أوزيل قائلا أشياء عدة عن أصدقائه لينتهي به المطاف متخليا عنهم. بيريز أيضا انتقد مدرب فريق الشباب السابق في الريال مدريد ميتشيل، الذي كان لاعبا للنادي الملكي بين عامي 81 و96 بسبب رحيل النجم الإسباني خوان ماتا، حيث اتهم بيريز المدرب بأنه هو الذي دفعه للرحيل من أجل فسح المجال لابنه في أكاديمية الريال. تلك التصريحات عن ميتشيل كانت في العام 2009، حيث انتقد فيها بيريز المدرب بشدة قائلا إنه مدرب سيء لم يقم بأي شيء، إنه ليس مدربا.
بيريث بدوره لم ينفي صحة هذه التسريبات، بل أكد أنها صحيحة، ولكن المحادثات التي تحتويها قديمة جدا، وأن سبب نشرها الآن هو الانتقام منه بعدما حاول قيادة مشروع دوري السوبر الأوروبي. بيريث صرح قائلا: أتفهم تماما أنه تم نشر هذه التسجيلات الآن، بالرغم من أن هذه المحادثات قد حدثت منذ وقت طويل بسبب كوني أحد قادة مشروع دوري السوبر الأوروبي. لقد وضعت هذه القضية بين أيدي المحامين، وهم من سيقررون الخطوة المناسبة. بحسب التقارير فإن المحادثات أغلبها كان في نهاية فترة بيريث الأولى في النادي، والتي انتهت عام 2006. بعض هذه التسريبات تم نشرها من قبل في كتاب للصحفي الإسباني خوسي أنطونيو أبيلان في عام 2015. ذكر بيريث أيضا أن هذه التسريبات كانت بحوزة الصحفي منذ عدة سنوات، وأنه هو من قام بتسجيلها، بالإضافة إلى أنه كان يحاول بيعها منذ مدة طويلة إلا أنه لم ينجح في ذلك. دافع بيريث عن نفسه أيضا بقوله أن التسريبات كانت لمحادثات خاصة خلف الغرف المغلقة، كما أنه تم أخذها خارج السياق. بيريث أعلن أنه يسعى لمقاضاة الصحفي خوسي أنطونيو أبيلان بتهمة إشانة السمعة بعد نشره لمحتويات التسجيلات. في المقابل أصدر الريال مدريد بيانا صحفي أعلن فيه أن النادي سيتخذ إجراءات قانونية ضد صحيفة الكونفيدنسيال. أبيلان بدوره ذكر على حسابه في تويتر أن كل ما نشر على الصحيفة كان موجودا في كتابه منذ فترة طويلة، وأن على بيريث أن يفكر في تقديم تفسير لما قاله في الملفات المسربة بدلا من التركيز على ملاحقته قضائيا. بيريث هو واحد من أفضل رؤساء الأندية في تاريخ ريال مدريد، فقد حقق نجاحات كثيرة على المستوى الإداري والرياضي، والشعور العام في الإعلام المدريدي يقول أن السبب في هذه الضجة ليس فقط أيادي خفية من الاتحاد الأوروبي لكرة القدم، بل هي مؤامرة حاكها جميع كارهي نجاح الريال وأعدائه من أجل تدمير الشخصية الأقوى في تاريخ النادي. فهل يتمكن بيريث من النجاة هذه المرة؟ شاركونا بآرائكم وتعليقاتكم. لماذا تم تسريب التسجيلات الصوتية في هذا الوقت بالذات؟ وهل للاتحاد الأوروبي لكرة القدم يد في ذلك؟ لا تبخلوا علينا بالإعجاب والاشتراك. لا تنسوا تفعيل زر الجرس حتى يأتيكم كل جديد، فبدعمكم نستمر. كورة إنسايد، خفايا.